وكان نموذج للأمانة والمحبة والطاعة والإخلاص، وظل يعمل حتى سلك طريق الرهبنة عام 1927 وترهبن بدير البراموس، وعرف باسم مينا البراموسي. ويعد قداسة البابا كيرلس السادس صاحب مدرسة منفردة في الرهبنة القبطية، والرهبنة في حياته كانت تعني حياة الوحدة والزهد والنسك والصلاة والتسبيح. أما عن حياته المعيشية فتميزت بالبساطة في ملبسه الخشن وشاله المعروف، كما كان مأكله بسيط، فلم يكن يأكل إلا مرتين، وفي أيام الصوم مرة واحدة.